هنا صدقت حلمي وبدأ. قالوا عني زمان موهوم بيضيع وقت. إنه أنا كنت الإيمان الوحيد بظل الكفر، بظل الإنكار بموهبتي. الكفر بمعنى هو الإنكار، كانوا دايما ينكروا موهبتي وينكروا أنا شو بعمل، بس أنا الوحيد اللي كنت مآمن. لا يوم سلمت ولا استسلمت. أنا دايما كان عندي هذا الإيمان إنه أنا حصير. ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. من 2.5 سنين بالضبط كنت عم فكر كيف جيب حق المايكروفون تبعي أنا وعم بشتغل على الجيم. بعد 2.5 سنين فضل من رب العالمين رافع اسم بلدي. هنا قلبي من جوه ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت وأديني ثبت. أنا من هذا الجيل، أنا من هي البلد، أنا من هذا المكان، أنا هي قصتي، أنا هي حكايتي، أنا عملت، أنا قدرت. واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروا كسوفهم، وهو راهنوا عليك تخسروا كسبت.